والله تحسها البلاد ماشية وتواخذ بالتوالي صاحبي. علينا مش عليهم البلاد هذه. والشباب فات في كرشم، هو السنة باش يهبط، كان يعرف روحه رجع قعد هبط تخسر. والله فهمتي، سؤال خطير. تونس ما نعرفوش وين ماشيين خويا، والله مثلا مش عارفين بعضنا وين ماشيين. تو عندنا 10 سنين، 12 سنة بدات الثوره، يعني فهمتي ازمات سياسية فهمتي متلاحقه، مجال فهمتي مجالس الشعب فهمتي منتخبه من كما يقولوا هما من الشعب، ما مرينا منهم شيء. الشباب الكل ضايع صاحبي، البتاع العباد ماكلها البحر، فماش مستقبل في تونس جمل. في الوضع الاجتماعي متدهور، غلاء المعيشة، ارتفاع المشط في الاسعار، النقل ما فماش نقل، تعليم يعكز، الصحة متدهوره، الشعب فهمتي يجيبوا فارغ، الاحتكار كثر، فساد كثر، ما نعرفوش وين ماشيين، الله اعلم. فماش مستقبل في كل شيء، ما فماش تدرك واضح، عباد باش هيدها بطاله، عباد اللي ما نعرفش انا اللي سال عليها ربي بشوية فلوس يحب يحل نصبه، ما نعرفش انا يبيع شوية هندي شوية حاجة يفكوا له كل شيء، حكاية فارغة، شباب تعب على الاخر. والله ماشيين في المجهول، ما نعرفش على روحي انا واحد من الناس فهمتي نمشي تايه تو، ما عادش يعني فهمتي ما عادش مركز حتى على شيء. التونسي يعيش في ضيقه ماليه كبيرة ياسر، ضغط مصاريف، ضغط العائلة. والله ايش نكذب عليك، برج ولا قيس سعيد كان من الاول مفرحنا ومشيخنا، حسينا رواحنا ما نعرفش، قاعدين نشوفوا فما حد شيء، ما فما شيء قاعد يتقدم، هي بيتها الحكاية، نفس الكلام نفس الوعود، فما حد شيء. الخدمة شنو هي؟ المقاول تعطيها 430 شباب، باي شباب على الصباح ياكل قهوة direct واربع سواقر مربور، هو نهار نتاع نهار هذا. باكو مربور ب 10,000. شباب تكيف لك الارثي والخضراء والحلوزي والمنتا والقدلاك والكريستال، كيفوش الشباب عمرهم 14 15 سنة حب يحط، شبيك فماش من هذه في العالم، فقر.